السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. الحصة اللي غادي نشوفو في هذا الفيديو هي حصة من درس Les angles formés par deux droites et une séquente. إذا غادي نبداو هاد الدرس هذا بمجموعة ديال التعاريف لبعض الزوايا. نقراو كما قلنا في الدرس مباشرة. Définition: un angle complémentaire. Les angles complémentaires الترجمة ديالهم باللغة العربية وهي الزوايا متتامة. نشرحو مزيان شنو هما الزوايا المتتامة اولا لي زونغل كومبليمونتير. اذا نقراو التعريف. Deux angles sont complémentaires si la somme de leurs mesures est égale à 90 degrés. اذا جوج زوايا، اول حاجة نعرفو بلي كنهضرو على جوج زوايا فقط. جوج زوايا كنسميوهم زوايا متتامة si la somme de leurs mesures est égale à 90 degrés. إلا كان مجموع ديالهم هو تسعون درجة. إذا كان مجموع الزاويتين تسعون درجة فنسميهما زاويتين متتامتين. فمثلا عندي هنا زاوية قياسها 58 درجة وزاوية قياسها 32 درجة. كنلاحظوا أنه إلا حسبنا 58 زائد 32 تساوي 90 درجة. إذا هاد الزاويتين هما زاويتين متتامتين. Ces deux angles sont deux angles complémentaires. مثال آخر، كنلاحظوا هنايا أن الزاوية AOC هي زاوية قائمة، un angle droit. وكنلاحظوا انه مكون من جوج زوايا اللي هما A و B و B O C. اذا هاد الزاويتين A و B و B O C هما زاويتين متتامتين لان المجموع ديالهم هو 90 درجة، واضحة انطلاقا من الشكل فقط. اذا كنقولوا les angles AOB et BOC sont complémentaires. نتمم الدرس. angle supplémentaire زوايا متكاملة. deux angles sont supplémentaires. إذا كنسميو زاويتين كنسميوهم متكاملة si la somme de leurs mesures est égale à 180 degrés. إلا كان المجموع ديالهم هو 180 درجة، هادو كنسموهم زاويتين متكاملتين. بالفرنسي تنقولو supplémentaire. deux angles supplémentaires. مثلا الزاوية AOB قياس ديالها 57 درجة، وهاد الزاوية FED قياس ديالها 123 درجة. إلا حسبنا المجموع ديالهم 57 زائد 123 كتساوي 180. إذن الزاويتين AOB و FED زاويتين متكاملتين. هاد البرهان اللي قلنا نقدروا نكتبوه على هاد الشكل: AOB plus FET égale 57 plus 123 degrés égale 180 degrés. Donc les angles AOB et FET sont supplémentaires. نشوفوا مثال آخر. هنايا واضح عاوتاني أنه AOB زاوية مستقيمية، un angle plat. القياس ديال لونغل بلا هو 180 دوغري، 180 درجة. لأن بدون حاجة الرجوع لهاد الأرقام قياسات الزوايا نقدروا نبينوا بلي لي دو زونغل AOC et COP sont supplémentaires. في مثال آخر نشوفوا هاد الزاويتين. عندي هاد الزاوية اللي باللون الأخضر قياس ديالها 113 درجة، وهذه قياس ديالها 57 درجة. المجموع ديالهم هو 170 درجة. 170 درجة. واش هاد الزاويتين نقدروا نقولوا عليهم supplémentaires؟ Est-ce que ces deux angles sont supplémentaires? Non. Pourquoi? Parce que la somme de ces deux angles est différente de 180 degrés. واش نقدروا نقولوا
كومبليمونتير متتامة حتى هي لا، لأنه المجموع ديالهم يخالف 90 درجة. نكملو إذن في الدرس. Exemple, on considère les angles suivants: ABC égale 60 degrés, XOY égale 120 degrés et IJK égale 30 degrés. إذن شكون فهاد الزوايا اللي نقدرو نقولو عليهم كومبليمونتير؟ شوف مثلا إلا جمعت 60 مع 120 كتعطيني 180. 180 هاديك سوبليمونتير. إذن ABC et XOY sont deux angles supplémentaires. هاهي كتشوفوها هنايا. On a XOY plus ABC égale 120 plus 60 égale 180. Alors ABC et XOY sont supplémentaires. واخا حنا كنا كنقلبو على الكومبليمونتير. غنشوف 60 زدنا عليها 30، إذا 60 زائد 30 هي 90، وبالتالي ABC et IJK sont complémentaires. هي هادي اللي كاتبين هنايا. On a IJK plus ABC égale 30 plus 60 égale 90 degrés. Alors ABC et IJK sont complémentaires. مزيان نكملو. نشوف مثلا XOY 120 زائد 30. 120 زائد 30 هي شحال؟ 150. 150 هذيك ما نقدر نقول لا سوبليمونتير ولا كومبليمونتير، إذن ما نقولو والو. Application 1. Les angles A et B suivants sont-ils des angles complémentaires, supplémentaires ou ni l'un ni l'autre? Mets une croix dans la colonne qui convient. نشرح لي الكلمات اللي يقدر يكون فيهم صعوبات، بحال مثلا هاد ني لان ني لوطر، ها هي كاينه في الجدول هنايا، معنيتها حتى وحده، يعني ماشي سوبليمونتير ماشي كومبليمونتير. مي اون كروا دون لا كولون كي كونفيان، اذا ضع علامه في الخانه المناسبه. إلا عندنا هاد الزاويه رمزنا لها بهذا الشكل هذا بحرف واحد فقط، الزاويه وسميناها A، وهذه الزاويه B. عندنا القياس ديال هذه 35 درجه والقياس ديال هذه 55 درجه. هاد جوج زوايا A و B sont-ils complémentaires, supplémentaires ou ni l'un ni l'autre؟ يعني حتى وحده، ماشي هادي ماشي هادي. ونكملو نفس الشكل. A 115 درجة، B 65 درجة. هاد جوج زوايا A و B بهاد القياسات هادو واش كومبليمونتير، واش نقدرو نقولو سوبليمونتير أو لا ما نقدرو نقولو حتى وحدة فيهم. ثم نكملو بنفس الشكل. 47 134 22 و 67. إذن هذا كل شيء. شكرا على الانتباه ديالكم وبالتوفيق إن شاء الله.